السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله. الشتاء في مدينة وجده. كي جاك هاد الدعوة محمد؟ هاد الدعوة زوينة بعدا. زوين. زوين تبارك الله. كي جاتك هاد الشتاء المنت ليك بعدا؟ الهدية بزاف الحوايج. الهدية والتفاح الفروي بزاف الحوايج. دلع. صافات وقته. لا دلع فات صافي كمل. صافي. المهم الخير موجود. تلق الكرموس. كرموس. تبارك الله. احنا درك في الجهة تاع اوتيل وجدة. رانا تما ندورو شوية ونصورو لكم تشوفوا الاجواء تاع الشتا. تبارك الله. ايوا باش تعرفوا كلشي، باش تكونسوا معنا داخل الوطن خارج الوطن. شوفوا الجو كيفاش راه داير اليوم. تبارك الله في هذا النهار هذا مبارك. اللهم بارك وزيد في ذلك. نمشيو نصوروا من لها السي محمد عاوتاني في الجهه الاخرى. سير. يلا سيدي. واش تقول لنا نتايا؟ ما قلت لنا والو. هضر السي محمد. ترسل البلاصه شوف كي دار جوج. يلا سيدي. تبارك الله. يلا نمشيو جهه اخرى عاوتاني ان شاء الله ونشوفوا اجواء. تبارك الله. واحد الرعديه ضربت ولا؟ ما شاء الله عليك. تبارك الله. الله يقوي الخير. تبارك الله. هاي الشتا تبارك الله راه مجهده هنا عاوتاني. مشينا من الجهه تاع لاكار عاوتاني ضربنا دورة تما عاوتاني. شوف الجو كي راه داير. تبارك الله. شوف نخلي الريح راه يمشي مع الاجواء ديال الريح تاع الشتا. واش بالكم محمد عاوتاني؟ خير مولانا تبارك الله. خيرات تاع مولانا الله يكثر الخير. امين. اللهم زد وبارك. اللهم زد وبارك. اللهم زد وبارك. اللهم امين يا رب العالمين. ما شاء الله جات على كار. حنا نصوروا تما. سلام. لاباس؟ مزيان الحمد لله. هاهو تما الكرومبوا تاع لاكار القديم. تبارك الله. هذا لاكار القديم ولاكار الجديد. هاي من هذا شارع الزرقطوني. الجهة من سميتها شارع الزرقطوني. قابض من الرومبوا تاع لاكار حتى الولاية. وهاد الجهة اليمنى تجي عاوتاني شارع الحنصالي. شارع الحنصالي. اوتيل يبيس. نقعد ترك شوية نمشيو ملاه ندورو باش نصوروكم عاوتاني ان شاء الله. تبارك الله. تبارك الله. رواط الدعوة والله الا ولات الخير. دعوة صفات. اللهم لك الحمد والخير تاع الله سبحانه وتعالى. شو الورد تبارك الله. شو الورد اسامحني. بارك الله. بارك الله. الله يقوي الخير يا سيدي. الله يقوي الخير. هاكي جاك اسم. اللهم لك الحمد. الدعوة راه زينة عندكم هنا يا خويا. الشتا تبارك الله. ايوا الدعوة مليحة. اللهم بارك وزيد في ذلك. الشتا يجي معاه الخير يا سيدي. ياك الحمد لله بعدا مزيانة الأمور. اللهم لك الحمد يا سيدي. اللهم لك الحمد. تبارك الله. اللهم بارك. راك شوف سيدي تا الورد راه خرج منها يا تبارك الله. الورد تبارك الله. شكرا النوار شحال زوين هذاك الورد وليدي. شو كي داير تبارك الله. الشتا تحيي كل شيء تبارك الله. والله الا تحيي كل شيء. انا نفوتو منا مجيت لوطيل نشوفوا بعد الدعوة كيفاش دايره ونمشيو. يلا سيدي زيد تمشى ان شاء الله. زيد درنا هاد الضلاله باش ما نقصوش الاخر كاميرا.
يلا زيد تمشى. هنا لداخل واش كاين؟ هنا لداخل كان ريستورون وقهوة تاع لوطيل. كيما راك تشوف نعم ما فيهاش طروات. شوف كي داير بعدا القهوة. جيت قهوة مرحبا. هانا دور شوف تبارك الله لوطيل كي داير. شوف لداخل كي جاك تعاود سي محمد. القهوة تاع تيرمينيس. واه تاع تيرمينيس. تبارك الله زوينة تبارك الله. كي دايره ولا لداخل؟ يلا زوينة. ولا تضرب قهوة تعقل عليها. تبارك الله. اللهم بارك وزد في ذلك. ما شاء الله. هايا شوف الدعوة كي دايرة منورة. والله الا الدعوة منورة. دعوة نقية. يلا نزيدو منا عاود تاني. نهودو من جهة تاع لاكار جديد عاود تاني نشوفو الجو كي داير تمايا. دوكا اشترات نقطي بشوية سي محمد. سمعتني؟ والله ياك. يلا نمشيو من جهة لاكار جديد نفوتو من تمايا. حنا درك من جهة لاكار جديد. نشوفو عاود تاني. حنا زايدين اشترات نقصي بشوية راها تنقط شوية الشتا تبارك الله. اللهم بارك وزد في ذلك. هايا اجواء زوينه ما شاء الله.
الله.